قدمتنا طارق غول الذي لعب في اتحاد الحراش ولعب في اتحاد العاصمه. اليوم اول مباراه مع اتحاد العاصمه كان من كانت في 96 امام عين البيضاء. وانتقالك لاتحاد العاصمه احدث ضجه، كنت في لاعب امال، لم يتقبل جمهور اتحاد الحراش رحيلك بتلك الطريقه. صحيح، ولكن شروطي كانت واضحه انذاك، يعني ما كنتش نطلب ولكن اتحاد العاصمه قدر انه يوفر لي يعني كل كان يصبر على اتحاد العاصمه. لا كانوا عروض، ولكن اللي اقنعني اكثر هو اتحاد العاصمه سعيد علي. مصطفى ماذا؟ طارق غول بدأ من دون مقدمات في تلك المباراة التي كانت رائعة جدا. نتابع ملخص عن أول مباراة لطارق غول بألوان اتحاد العاصمة. جمهور غفير كالعادة بملعب بلوغين، وفي لبطل الموسم الماضي اتحاد العاصمة الذي في أول لقاء له أمام عين البيضاء ظهر بقوة بفضل عناصره الجديدة، وعلى رأسها طارق غول لاعب الحراس سابقا الذي ضيع هذه الرأسية بعد فتحة تزيري بلال كان وراء كل اللقطات الخطيرة بفضل مراوغاته الجميلة، وحاج عدنان العائد للفريق يضيع بدوره هذه الفرصة الكرة تمر جانبية. سيطرة العاصميين على مجريات اللقاء استمرت في بداية هذا الشوط دائما عن طريق ثلاثي الهجوم، وسلوكيا الذي كان وراء اللقطة كورته تمر فوق العارضة. الزوار لم تكن لهم محاولات كثيرة ما عدا هذه الرأسية من عابد بالغربي بالمرصاد. زيري بلال النشيط يضيع وفي وضعية صعبة كرة صانحة للتهديف أمام بلوطي والدفاع عين البيضاء، على مرأى من قائد شبيبة القبائل سابقا جمال مناد الذي انضم رسميا للاتحاد هذا الموسم. دفاع عين البيضاء بقي صامدا أمام حملات رفقاء حمدود، حيث انتهت المرحلة الأولى بالتعادل الأبيض 0-0. في الشوط الثاني برز مجددا طارق غول الذي أغلقت قذفته القائم الأيمن لمرمى بلوطي دقيقة بعد ذلك تلقى الهدف الأول للعاصميين بعد فتحة من زيري بلال. حاج عدنان لوحده أمام المرمى يمضي الهدف الأول والأخير في اللقاء، والأول له بعد عودته لفريقه الأول لاتحاد العاصمة، واحتجاج كبير من عناصر اتحاد عين البيضاء حول شرعية هذا الهدف بعد تسجيله بدقيقتين. رغم هذا الاحتجاج بقيت سيطرة اتحاد العاصمة على مرأى من جمهوره الغفير بواسطة غول طارق صاحب القذفات القوية، منها هذه التي فلتت من أيدي بلوطي، لكن لحسن الحظ استطاع إخراجها من أمام خط المرمى. وانتصار ثمين لاتحاد العاصمة الذي تنتظره منافسات كأس رابطة الأبطال الإفريقية لهذا الموسم. زميل محمد عسول الرحمن يتحدث عن كأس رابطة أبطال إفريقيا التي يحلم بها دوما جمهور اتحاد العاصمة، واللي ما قدرتوش تفوزوا بها طارق بهذه الأرماد المتميزة من اللاعبين. هو السبب كان عندنا مجموعة، يعني فنيا كنا حاضرين الطاقم، ولكن اداريا انا نشوف الان مع لو ريكول اداريا ما كانتش هذيك كما نقولوا احنا الحنكه بالنسبه للفريق اتحاد العاصمه. واحد يكون صريح، لانه شوف في افريقيا، نتكلم افريقيا، ما يكونش عندك مجموعه ما يكفيش مدرب وتربح كاس، ما يكفيش اللعب، ما يكفيش، لازم في اشياء اخرى لانه لا صراحه لازم تتقال امور خارجيه كل الفرق. والان انا نشوف يعني في القنوات المصريه الان في بعض اللاعبين القدامى يتكلموا ويقولوا باللي احنا في مباراه هذه الزمالك والاهلي انا نحبش نذكر الفرق كل واحد من بعد في كلام كثير، ولهذا احنا في هذاك الوقت كانت يعني نايفتي ولا 5 جويلية تلك المباراة المشهورة اللي ضيعنا فيها كلت المباريات اللي ضيعنا التأهل هي أمام الوداد في كأس هنا في 5 جويلية، لا في رويبة هنا في 5 جويلية، ومباراة أخرى أورلاندو بيرات أمام إنيمبا. المباراة الأولى إنيمبا في رمضان المباراة الأولى تعادلنا الكل، يعني وضعنا كمقصيين، وهذاك اللي زاد اثر فينا. بارك الله فيك. يعني لما تتحدث على حنكه المسيرين عندك الحق في هذه، لانه لو كنتم متهيئين وعندكم الناس دايرين بالليكيب مليح باللي مالغري درت النيل في استادك تروح تجيب لاكالي في اللافينال ممكن تجيب. حتى مصطفى مازا، حتى اختيار ملعب عمر حمادي في المباراه النهائيه ايضا اثر لفريق مبدع مثل اتحاد العاصمه. لا اكيد ارضيه الميدان، حتى يعني الملعب
عمر حمادي ملعب صغير على اتحاد العاصمه، ما ديك الارمده تاع اللاعبين اللي كان عنده. اعتقد وهذا يبقى رايي، اعتقد انه اتحاد العاصمه لو كان اختيار مشى الى ملعب 5 رجويه، وشفنا انه اللاعبين اللي كان عندهم اتحاد العاصمه انذاك كانوا يحبوا يعني المساحات، كان اتحاد العاصمه ربما يقدر يجيب النجمه. حتى مولودية وهران اما في النهائي ايضا 89 ما قدرناش ننساو يعني مع رجاء سعدان انذاك بصح كي تولي لمولودية وهران 89 لا جمهور رائع من 8 تاع الصباح، والجمهور حتى الماتش كان بعيد 8 والماتش الله راح لهم في لالي باسكو بيتي نتي با فهمني. زيد الارضيه تاع الميدان، اختيار الارضيه تاع الميدان صعبت كان نتكلم على هذه الكواليس، حنا ما كنا عادك صغار كنا جايين طالعين، راحت لافينا راحت لنا في ديزنا رضوان ارضيه الحفله. كنت نقول لك قبيله في بدايه الحصه كنت نقول لك لما اللاعب يلقى ارضيه كما نقولوا حنا انبياء تلعبوا بانبياء، تقدم عروض كرويه اللي تبغيها. بصح حنا رانا لاعبين كي تدخل الملعب تلقى ارضيه باري كيما تاع 19 ولا بوقت ما تنجمش امبوسيبل باش هذاك الماتش 89 سي على بالك سي دوماج كانت مولودية وهران تنجم تحصل على كاس افريقيا. طبعا فتحنا هذا القوس من الزمن الجميل للكره الجزائريه، سنحاول في مواعيدنا ان نستقبل هكذا من صنع التاريخ من لاعبين القدماء، ونتوقف عند نوادينا الكبيره بتاريخها، وكما هي كثيره يا مصطفى يا مصر. نعم الكبير يبقى كبير. لا كبير يبقى كبير، لكن يعني نتحسر لمولودية وهران لانه يلا ما نخليكش قلبك خرجها مصطفى. لا صح صراحه مولودية وهران كان من اكبر نوادي، واعطى احسن اللاعبين للمنتخبات الوطنيه في كل الفئات. اللاعب مثل بلومي ولا مثل شفروزاني ولا اخرين ما يدورش كاس رابطه ابطال افريقيا ولا منافسه افريقيه. اعتقد انه سي دوماج لفريق مثل مولودية وهران. فعلا يبقى الى حد الان مولودية الجزائر اتحاد العاصمه لا مولودية الجزائر شبيبه فقط الذي توجه، لان ايضا مولودية بجاي اللي وصلوا النهائي كاس الوفاق السطيفي خسر ايضا نهائي اتحاد العاصمه خسر النهائي، ملاح حسين داي خسر النهائي. مولودية نعم قلت مولودية بجاية هي النوادي، لانه ما يهم في نهايه المطاف في كرتنا بالنسبه للنوادي انك تقدم لاعبين للمنتخب الوطني طارق وتتالق قاريا. هذا هو المشروع يعني لاي نادي مهما كان. هنا نقدر نقول لك الاستمراريه كريم، الاستمراريه فعلا هذا مشكلتها. تشوف تيبي ولا تشوف الالي ولا تشوف الزمالك ولا تشوف الفرق التونسيه، تشوف دائما هذوك النوادي تاعهم يوصلوا الى المربع الاقل الى المربع الذهبي. شوف مولودية وهران مصطفى كم 24 سنه من دون لقب، 26 سنه من دون لقب. اخر لقب اقليمي الكاس العربيه كم مره 24 سنه صراعات. امر غير طبيعي. اخر لقب 96 تحصلنا على كاس الجزائر، غير معقول. لا كريم غير معقول، انا معك ولكن